lexique, l'utilisation du dictionnaire, استعمال القاموس. الديكسيونير كما كتعرفوا كيكون بهذا الشكل هذا ديال الكلمة وفيه الشرح ديالها. Je manipule et je réfléchis. Où peux-tu trouver ce document? فين تقدر تلقى هذا لو دوكيمون هذا فين كيكون؟ Par quoi commençons tous les mots expliqués? كتلاحظ les mots expliqués باش كيبداو éclairage, éclairci, éclaircir باش كيبداو هاد لي مو الكلمات المشروحة. Le mot broderie se trouve-t-il dans cette page? Pourquoi? هاد الكلمة هادي broderie واش كاينة في هاد الصفحة هادي ولا لا؟ انت كتشوف كتبدا بإكليراج وكتسالي بإيكول. علاش ما لقيناش بغودغي تما؟ Quelle lettre faut-il regarder pour trouver le mot école? شمن كلمة خصنا نطلع عليها باش نلقاو école باش نلقاو école. شمن حرف خصنا نقلبوا عليه باش نلقاو هاد الكلمة ديال école. الخامسا À quoi sert le mot en jaune placé en haut de ce document? هاد éclairage هذا للصالح. l'éclairage اللي كنديرو هنا الفوق على الصالح لينا. Je m'entraîne أتدرب. Range ces mots par ordre alphabétique. رتب هاد الكلمات بترتيب أبجدي حسب الترتيب الأبجدي. Entoure les mots qui sont placés avant écolier dans le dictionnaire. Les mots اللي من هادو اللي قبل écolier في الديكسيونير ندورو عليهم نونتوريهم ندورو عليهم. Je m'évalue. Écris en toutes lettres la signification des abréviations suivantes. اكتب بجميع الحروف المعنى ديال هاد الاختصارات التالية. مثلا في اش كنقصدو بها اللي كتكون في الديكسيونير. ديت اش كنقصدو بها. ان اف اش كنقصدو بها. ان ام اش كنقصدو بها. سين اش كنقصدو بها. يعني تكمل عليها. جو روتيان القاعدة الحوايج اللي خصنا نشدو في راسنا. Dans un dictionnaire في القاموس les mots sont rangés par ordre alphabétique. الكلمات داخل القاموس مرتبة حسب الترتيب الأبجدي. ألف باء français A B C D E F G etc. On effectue la recherche du mot dont on veut connaître le sens. كنفذوا البحث ديالنا على شي كلمة اللي عندنا الغرض بها نعرف المعنى ديالها. Par exemple école بغينا نقلبوا عليها فين كنمشيو en fonction de la première lettre. كنمشيو أول حاجة كنقلبوا على الحرف الأول هو A E accent. إذن من بعد puis la deuxième lettre موراها الحرف اللي كيجي في école الثاني هو C. de la troisième lettre من موراها نقلبوا على تكون فيها E في الأول و C في الثاني و O في الثالث باش كتسهل علينا نقلبوا. chaque mot est suivi de son genre. أي كلمة متبوعة بالنوع ديالها. النوع ديالها كنقصدو بها إما masculin ولا féminin. de sa nature الطبيعة ديالو واش nom ولا verbe ولا adjectif ومن موراه كنلقاو une définition يعني واحد الشرح بسيط d'un exemple واحد المثال جملة et d'autres renseignements معلومات أخرى complémentaires إضافية. La nature et le genre peuvent être donnés en abréviation. كما شفنا هنا النوع la nature الطبيعة أو النوع ممكن تعطى باختصار. يعني دابا وقفوا لا فيديو وسيروا خذوا شي ورقة وستيلو حاولوا تخرجوا عاد نعطيو التصحيح.
de la correction. Je manipule et je réfléchis. أتحكم وأفكر. Où peux-tu trouver ce document? Dans un dictionnaire. نلقاو هذا الدوكيمون ولا هذه الوثيقة نلقاوها في القاموس. Par quoi commencent tous les mots? Expliquer. باش كتبدا جميع الكلمات المشروحة par la lettre E. بالحرف E. Le mot broderie se trouve-t-il dans cette page et pourquoi? Non, le mot broderie ما كاينش في هذه la page parce qu'il ne commence pas par la lettre E حيت ما كيبداش بلا lettre E كيبدا بلا lettre B. Quelle lettre faut-il regarder pour trouver le mot école? من حرف غادي نشوفوا باش نلقاو هاد الكلمات école. Pour trouver le mot école, il faut regarder écho. نلقاو E ونلقاو اللي موراها C وموراها E بطبيعة الحال. À quoi sert لاش كيصلح لنا هاد لو مو بلاسé en jaune placé en haut de ce document. باش كيصلح داك الكلمة اللي بالصفار اللي كتكون في القنت ديال الوثيقة. Il sert à désigner le premier mot de la page éclairage. كيبين لنا الكلمة الأولى اللي كاينة في ديك الصفحة باش ما نبقاوش بحال ان روبير باش ما نبقاوش نتلفوا في الديكسيونير يعني طل غير في داك لو مو الصفر تعرف واش كاينه ديك الكلمه اللي كتقلب عليها انت ولا لا. جو مونطرين اتدرب. رونج سي مو بار اوردر الفابيتيك بالترتيب الابجدي. ايكول بروفيسور ديريكتور سيرفيون. الكلمه هذيك الكلمه الاولى تكون هي الديريكتور. دي سابقه او سابقه بي وسابقه اس تبعها école تبعها professeur تبعها surveillant. C'est bien. Entoure les mots qui sont placés avant écolier dans le dictionnaire. شنو هما الكلمات اللي قبل écolier في الديكسيونير؟ هي éclat و école. ندورهم دابا. éclat و école. دورنا عليهم. Je m'évalue. أقوم نفسي. Écrit en toutes lettres la signification des abréviations suivantes. هادو كيكونوا الديكسيونير كيعني في كتعني verbe فعل déterminant nom féminin nom masculin synonyme مرادف nom féminin اسم مؤنث nom masculin اسم مذكر. Je retiens راحنا شفناها إذن الأجوبة كاملين هاد الأسئلة كاملين جاوبنا عليها.